مساء الخير، أهلا بحضراتكم ولقاء متجدد في الميدان. يعيش أهل بلدي وبينهم مفيش تعارف يخلي التحالف يعيش. تعيش كل طايفة من التانية خايفة وتنزل ستاير بداير وشيش. لكن في الموالد يا شعبي يا خالد بنتلم صحبة ونهتف يعيش أهل بلدي يعيش المثقف على مقهريش. يعيش محفلط مزقلط كتير الكلام عديم الممارسة عدو الزحام بكم كلمة فاضية وكام اصطلاح يفبرك حلول المشاكل أوام. يعيش المثقف يعيش التنابلة في حي الزمالك وحي الزمالك مسالك تحاول تفكر تهوب هنالك تودر حياتك بلاش المهالك. لذلك إذا عزت توصف حياتهم تقول الحياة عندنا مش كذلك. مش ممكن تشوفهم في وسط المدينة إذا مر جنبك أوتومبيل سفينة. قفاهم عجينة كروشهم سمينة جلودهم بتضوي دماغهم تخينة سنانهم مبارد تفوت في الجليد مفيش سخن بارد بياكلوا الحديد. مدام نهر وارد وجاي من الصعيد تزيد الموارد كروشهم تزيد. وتسمع وتسلم بإن التنابلة أو الأكالين هيسمح كبيرهم ويعمل مقابلة مع الفلاحين ويحصل تحالف ما بين الجميع ونملى المصارف بدم القطيع. قطع الخليفة قطع والديك قطع التنابلة ده مفروض عليك وتزرع وتبعت لحي الزمالك وحي الزمالك مسالك تحاول تفكر تهوب هنالك تودر حياتك بلاش المهالك. لذلك إذا حد جاب لك سيرتهم تبسمل تكبر وتهتف كذلك. يعيش التنابلة يعيش أهل بلدي. يعيش الغلابة في طي النجوع نارهم سحابة وليلهم دموع. سواعد هزيلة لكن فيها حيلة تبدر تخدر جفاف الربوع. ممكن شغل كايرو ما يتباعش دايره لا ياكل ولا حتى يقدر يجوع. يا غلبان بلدنا يا فلاح يا صانع يا شحم السواقي يا فحم المصانع يا منتج يا مبهج يا آخر حلاوة يا هادي يا راسي يا عاقل يا قانع. ما تتعبش نفسك في شغل السياسة وشوف انشغالك بهمة وحماس وعود عيالك فضيلة الرضا لأن احنا طبعا عبيد القضا. ورزقك ورزقي ورزق الكلاب ده موضوع مؤجل ليوم الحساب. كمان الصحافة هتكتب في حالتك وتنشر مناظر لخالك وخالتك وتطلع يا مسعد عليك الغناوي وتسمع باسمك في قلب القهاوي. تحبك مشيرة وبنات الجزيرة وقصة غرامك تشيع في الرضاوي. يعيش عم مسعد يعيش أهل بلدي يعيش. الحلوة اللي بنا
مصر يا ولاد، مصر يا ولاد.